ونبداو اليوم ديالنا بواحد الكاس ديال الماء باش نتوكضوا. اخواني، غادي نمشي دابا لل transport. العذاب. نهاية الحصة. هاد النهار قسم داروا الشغب بزاف وحرمتهم من التجربه. ماشي الشغب، داروا صداع بزاف لدرجة انه واخا هو غير هضره بيناتهم، ولكن راه كدير الضجيج، كدير الفوضى. وعلمتهم، قلت لهم الا بقينا سكوت. انت علاش كنهضر معكم وانا قلب الكاميرا؟ صبر نقلب الكاميرا. قلت لكم عييت فيهم، راه الا بقيتو كديروا الصداع، ما كفاناش الوقت باش اننا نديروا l'expérience، راه ما نديروهاش. راكم كتضيعوا الوقت، راه مشات لنا ربع ساعة وانا غير سكوت رصاه. بقاو مكملين على ما بغاو. فاش وصلنا l'expérience كتبتها في السبوره، بدينا كنهضروا، بديت كنشرحها لهم، كنقول لهم l'expérience د البصل وهذا. بقاو عليا ما غنديروهاش. قلت لهم ما بقاش الحال، وفعلا ما بقاش الحال. 10 ديال الدقائق اللي كانت بقات وضيعوا الوقت بزاف. وقلت لهم اقسام اخرين نفس العدد كفاهم الوقت ودرنا l'expérience، وانتم لا، donc المشكلة فيكم نتوما. بقاو استاذه صافي، la séance prochaine غادي ندير، ما نديروش صداع نديروها وهذا. قلت لهم لا، صافي، التجربة الاخرى نقول لكم راكم غادي ديروا صداع، ما يكفيش الوقت، donc ما يكفيش الوقت. اما هذه فات عليها الحال. donc دابا ساليت، غادي نمشي نجمع شطيطي باش نمشي للدار ونشوف شنو ندير. مازال عندي، طلب منا المدير التقرير ديال التقويم التشخيصي. مازال غادي نمشي للدار نصحح les copies ونكتب التقرير ديال التقويم التشخيصي. si بغيتوه شي مثال من نساليه نصورو لكم، نحطو لكم في الفيديو اللي جاي، ولا لي في les commentaires. قولوا لي بعدا كيجيني ال outfit اللي شناه. غادي نقول لك الا هادشي باش ما يبقاش يبان والو، ما تيبانش. ما عليناش. خير من يخرج من المؤسسة كنشطبها. فقرة الطاكسي المعتادة، جالسة كنتشمش، كاينة بوحديتي في الطاكسي. déjà السبت الصباح ما كيكونوش بزاف الاساتذة خدامين، donc ما كاينش بزاف ديال الغادي واللي جاي. ونص خير وصلت. الله على راحة، شوف كي حماري، تصنكت. وصلت من دقدقة، لقيتوني عديت للدار، عاد طلعت البيت وناري على صهد، وناري على صهد، كنموت. ما كاين ما نخبي عليكم، تغديت وقيلولة من فيق نشوف شنو نديرو. تصبحوا على خير. السلام عليكم. شوف ملي كنكمل لكم بال vlog، عرفتي بين la partie الاولى ديال ال vlog و la partie الثانية غادا تكون غير شي شهر، وانا مازال ما درت حتى شي حاجه، مازال ما درتش، ماشي مازال ما درتش، مازال غير ما كملتش ال rapport ديال التقويم التشخيصي. وقلت صافي فيها خير، كاينين بزاف اللي مازال ما كملوش باقيين كيسولوني عليه لدابا، قلت اجي ن partager ه معاكم. حنا هاد النهار في هاد الايام اللي دايرين فيها اضرابات على بديت النظام الاساسي اللي خرج جديد، وكنجيو المؤسسة نديرو جلسه ولا وقفه ديال ساعتين. جيت مازالين ما تجمعوش الاساتذة، قلت نجي نكملو دغيا دغيا ون partager معكم. المهم كاينين بزاف ديال الحوايج اللي خلاوني بحال مشلوله، يدي طايحين على اي حاجه، ما قدرت ندير حتى شي حاجه. دوزت اكثر من شهرين غير انتاجيين في المرة، من دوك الزلازل ديال تركيا وسوريا، من موراها زلازل ديال المغرب، من موراها جا داك الاعصار ديال ليبيا، من موراها هادشي اللي واقع لخوتنا في فلسطين. اكتشفت بان عندي واحد الهشاشه نفسية غير طبيعيه، يعني لدرجة انني كتجيني داك ارهاق ما بعد الصدمة بقوة دوك المناظر اللي كتشوف، بقوة داك الشيء اللي ما كيقدرش يتحملو العقل ديالك انت كانسان. صافي كيجيني واحد بحال شلل، صافي ما كندير حتى شي حاجه. التليفون طالعه هابطة في الاخبار، هادشي اللي كاين. شحال في الشهر عندي اليوم؟ 25 في الشهر، وانا جالسة بحال مشلوله. قلت لها ما جبتهمش للمؤسسه وجلست في المؤسسة وخدمت عليهم في الدار، ما غادي ندير والو. ثبت التليفون في شي بلاصة باش نبدا نخدم. انا غنشارك معكم الفطور، هو فين كتباه. بقى خاصني غير نشد هاد الوراق ونحسب العدد اليوم، متحكمين في طور التحكم ومتعثرين. هادشي اللي كاين، خصني نحسبهم باش نملا واحد الطابلو. المهم انا غن partager معكم دابا بعدا شنو كيفاش داير ال rapport وعاد نكملو باش تعرفوا لي علاش كنهضر. ها انتم هنايا كديروا rapport ديال l'évaluation diagnostique، ال matière prof، introduction. انا كتبت غير شنو الهدف من هاد l'évaluation diagnostique. المهم هي بغيتو تسكرينيوها تكتبوها، وهنا درت المحاور اللي غندير. المهم انا ما درتش هاد l'emploi du temps ديال l'évaluation، كتبتها بوحدي. المرحلة الاولى كانت copie des évaluations diagnostiques du premier troisième année du collège، المرحلة الثانية résultats de l'évaluation، واخر حاجة détermination des groupes de besoins et leur soutien. هنا في هاد ال copie درت remarque، درت بان هاد les évaluations diagnostiques sont faites la semaine suivante، وغادي نحدد la semaine اللي درت فيها هاد diagnostic. جيت هنايا درت شنو هما les niveaux scolaires اللي هما première année cycle international و troisième année cycle international، ودرت كل شحال العدد ديال les classes اللي عندي. صافي، voir les copies de l'évaluation، هما les copies عندي هنايا كتبتهم حيت انا ما طابيت والو. هنايا résultats ديال l'évaluation diagnostique. المهم هنايا les classes مازال ما كملتش، عندي 10. كندير واش acquis ولا non acquis ولا en cours d'acquisition، وهنايا كتجي في الاخر تهضر على les groupes de besoins et leur soutien. طبعا انا كتبت شوية داكشي ما يمكن كتابتها، ما بغيتش نطول، هذا ما كان. et enfin ساليت. دابا غادي نمشي نعطي الوراق، راهم فين حاطاهم هما و rapport الاداره، باش نمشي نجلس. باقا لنا ساعه، دابا يلاه 3. الاساتذة عاد بداو كيتجمعوا، صراحة واحد شوية مجوش في الوقت. المهم الاساتذة دابا راهم بداو في الوقفة الاحتجاجية بلا بيا، عاد نمشي نلتحق بهم، وهذا ما كان. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's a mess, it's plain to see.